النهارده هنتكلم عن اشهر برنامج لتوزيع الواي فاي من سطح المكتب للاجهزه المحموله ولا اي جهاز سطح مكتب تاني. تابعوا معايا. اول حاجه هنضغط على اللينك ده هيظهر لكم تحت الفيديو ان شاء الله. من رساله تحميل نضغط سيف فايل، نختار المكان اللي نضغط فيه، نضغط سيف. ماشي، عشان انا محمله قبل كده فهعيده من تاني، هياخد معانا 10 ثواني. انتهى التحميل، ندخل على المكان اللي سطبناه فيه او حملناه فيه، نضغط عليه كأننا هنسطب اي برنامج عادي. رن، يس، موافق، ننتظر لحد ما يخلص. كده زي ما انتم شايفين البرنامج خلص معانا، اشتغل اهو. اضغط هنا افصل، دي الصفحة دي ملهاش اي لازمة، نقفلها كده. دي الواجهة بتاعت البرنامج المفروض هتظهر لنا اول ما نخلص من تسطيب عشان تبقى واضحة ان شاء الله. اول حاجة هتجيلنا الرسالات دي. اول حاجة نضغط ستارت، نيكست، نيكست. هنا بقى ممكن نغير الاسم اللي هي ميدي، هنغير الاسم بالكامل بس هتبقى نخليها مثلا، نمسح دي خليها اسميها باسم مثلا احمد. نضغط نيكست. يعني في الرسالة دي برضو ملهاش لازمة. هنا كده نضغط نيكست. هنا الباسورد نغير باسورد زي ما احنا عايزين، مثلا هخليه 8 وحيد او من 1 ل8، اي حاجة، اي رقم تليفونك، الحاجة الرقم السري اللي انت الباسورد اللي انت حابه. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8، ما يقلش عن 8 ارقام. تمام. عايزين نظهر الرقم نضغط هنا شو اهو زي ما انتم شايفين. نضغط نيكست، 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 فينيش. كده خلصنا. نرجع تاني هنا سيتنج، عايزين بقى نشغل نشوف الجهاز شغال ولا لا. نضغط ستارت، هتجيلنا الرسالة دي برضو نفس النظام في كل مرة، مش عايزينها نقفلها. نضغط ستارت. كده احنا عملنا ايه، سطبنا وحملنا ونزلنا البرنامج بحيث يبقى جاهز. عايزين نجربه. انا هدخل من تليفوني دلوقتي على البرنامج ده، شوفه شغال ولا لا. زي ما انتم شايفين هنا دي بتظهر لكم مجموعة الأجهزة الموجودة. تمام كده. انا الشبكة ظهرت عندي على التليفون، ادخل الباسورد. اول ما تعمل كونكت في التليفون عندي لحد الجهاز، هتجيلي رسالة هنا باسم الجهاز بتاعي، شايفين اهو.
وادي الرسالة دي برضو بتعرفني ان في حد ارتبط بالبرنامج او بالجهاز بتاعي. وهنا زي ما انتم شايفين ده الداونلود والابلود، يعني سرعة التحميل ولو حد بيحمل، دي سرعة النت وسرعة التحميل لو بيشغل يوتيوب والكلام ده. تمام. وكده نكون انتهينا بدرس النهاردة، وما تنسوش الاشتراك في القناة واضغط لايك واعمل شير لغيرك. ان شاء الله الدرس يكون مفيد، وتابعونا في الدروس الجاية، دروس جديدة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.